السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى نلقاكم في احسن حال ان شاء الله. هاد النهار بغيت ندير الدجاج في الفران، الدجاج مشوي في الفران. اللي كيمشي في هاد اللي عنده فران بحال هذا، بحال يعني كيجيو الدجاج كيجي بحال ديال برا ولا حسن عاد. عندي هنا جوج دجاجات الموس بحال هكا، بحال هكا. عندي هنا التوابل، عندي هنا سكينجبير، الخرقوم، التحميره، ابزار والملحه وجوج ديال الثوم. الثومه اللي عنده هاديه ولا اللي عنده ديال البودره، هادي دير بحال الكنور. انا ما عنديش هاديك، عندي غير هادي. وشويه ديال الزيت وشويه ديال المعكنوس والقزبور. ندير هنا الزيت، ندير التوابل ديالي، القزبور معكنوس، نخلط هكا مزيان. ولا مونطارد غادي نديرها ماشي دابا، حتى الاخر. دابا غادي ناخذ الدجاج ديالي، ندخل فيهم التوابل مزيان، صافي. دابا درت السلك الثاني، ندخل هاد الدجاج بحال هكا، ندخلهم هنايا. ندخل هاد الخيط من هنا باش نشد بيه. من بعد ما شعلت عليهم درت لهم لامونطارد الفوق كاع، شعلت عليهم من الفوق. دابا غادي نخليهم يطيبوا على خاطرهم، نقص الفران مازال الوقت، درتهم بكري باش يطيبوا على راحتهم، ما نزربش عليهم باش يجيو زوينين بنان. بالنسبه للدجاج انا درت التغميره هذه، الكبده ديال الدجاج مع شويه ديال السمن وشويه ديال السكينجبير والخرقوم، الليمون والزيتون مقطع صافي، وشويه ديال القزبر معكنوس. هادشي اللي كاين دابا وجد، غادي نديرو مع الدجاج. بعد ما كملت الدجاج ديالي راه كيتحمر في الفران، شعلت عليه. دابا غادي ندير بسطيله ديال الحوت. عندي هنا البصله مشلوطه، نقول لكم 2 كيلو، نقول لكم اكثر ما نعرف، غير درتو صافي. شويه ديال الزيت مقطع، قزبر ومعكنوس. انا عندي الزبده، عندي الزعفران وكنور ديال الحوت، عندي ورقه ديال سيدنا موسى. هنا في التوابل عندي هنا شويه ديال الملحه، هذا الخرقوم، هذا عطريه ديال الحوت، هذه تحميره وسكينجبير، وعندي هنا ابزار.
وهنا الشعريه انا غادي ندير يمكن 3 ولا 4 ما عرفتش، غادي يخرج لي يعني عائله كبيره. بغيتو نقصو. هنا عندي الغامبه راني حيت ليها القشور ديالها، راه هو هنايا درتو في الماء. دابا غادي نصفي هاد الماء على الشعريه. ندير الشعريه غادي دير في هاد الماء ديال الغامبه. وهنا عندي كالامار كيطيب في الماء، وهذه الحريره. صافي دابا غادي نكمل ندير البصله تشحر ونكمل. غادي نصفي هاد الماء ديال الغامبه، هاد القشور ديال الغامبه على الشعريه بحال هكا. غادي نخليها هكا تشرب مزيان وندير البصله ديالي تشحر. ندير هنا شويه ديال الزيت. شويه ديال الابزار. خليها تشحر مزيان. ندير معاها ورق سيدنا موسى اللي كيعطيها النكهه زوينه بنين بزاف، اللي كيجي زوين. دابا غادي نخلي البصله ديالي تشحر مزيان ونشوف الكالامار واش طاب ليا، نصفيه من الماء. من بعد ما درت الشعريه ديالي في الماء ديال الغامبه، دابا غادي ندير ليها الزبده باش ما تقصعش ليا، كتبقى رطبه بالزبده. ندخل فيها الزبده كامل، ندير فيها الزبده وهي عاد سخونه. الا بردت ليا صافي غادي تعجن. البصله كتشحر، صافي ندخل فيها الزبده كامله. غادي نقطع الشعريه ديالي بحال هكا، ماشي بزاف ولكن ما نخليهاش طويله بزاف ولا قصيره بزاف، غير هكا. دابا ملي طابت ليا شحرت ليا البصله، غادي ندير لاطليه نقسم البوتاغاز، نحيد البوتاغاز، نحيد هذا باش ندير لاطليه. نتركو مزيان. نقصو معكنوس، خلط مزيان باش يدخل كلشي، التوابل يدخلوا في البصله كاع. نخليو الطبق. ندير زعفران،
صافي دابا غادي نطفي عليه، ندير عليه الزيتون مقطع، خلطت كلشي وغادي نحيد هذه، ناخذ مقله ندير فيها المربى، نقليها شويه ديال الزبده، دابا مع الشعل ندير هنا الزبده، ندير الزبده في المقله، ندير الزبده في المقله ملعقه كبيره، ندير عليها البامبا، مزيان وما كتاخذش الوقت بزاف ديال الطياب دغيا كطيب. هذيك الحشوه راني فين درتها دابا، درتها هنايا الشعريه من هنا، نكمل كلشي وغادي نخلطهم، نجمعهم ونخلطهم، كندير هكا باش ما نزيدش في الحوايج. بقى ليا غير كنور، ندير كنور ونزيد هاد الزعفران على هاد الشعريه باش تاخد ليا اللون. صافي دابا كملت كلشي، غادي نخلطهم ونبقى نعمر. درت هنايا كنور 3 ديال الحبات ديال الكنور، ولكن انا درت بزاف، اللي بغى ينقص من المقادير يدير غير وحده ينقص. دابا غادي نبدا نعمر البسطيله ديالي، ندير الورقه بحال هكا، ندير هكا باش تبان لكم، ندير نص في الصينيه ونص برا الصينيه. بحال هكا ما درتش فيها انا هاد البسطيله، ما درتش فيها الحار، ولكن غادي نديرو، ما نقدرش نديرو كامل. صافي نديرو بحال هكا وغادي نبدا نعمر، نخلط هادشي مزيان. غادي نعمر هادي، عاد غادي ندير شويه ديال الحار، كاين اللي كيعجبو الحار وكاين اللي ما كيعجبوش.
صافي من بعد ما عمرتها هكايا دابا غادي نبدا نغلقها بحال هكا. ملي وجدت هنايا الزبده ديبتها ودرت معاها شويه ديال التحميره باش تاخذ اللون زوين، كتعطي لها اللون زوين كما كتعرفوا الزبده. دابا غادي ندير عليه هاد الورقه الفوق ندخلها من هنايا. نزيد وحده ثانيه عاوتاني من هنايا. صافي غادي ندير ليها هكا وغادي ندخلها للفران، غادي نعمر نكملهم كاملين. غادي تخرج ليا يمكن 3 ديال الثواني. صافي دابا راها وجدات، غادي ندخلها للفران طيب من التحت والفوق. بعد ما طيبت البسطيلات ديالي درت 2 كبار وحده صغيره. هادي فيها الحر، هادي لا. دابا بقى لي الدجاج درتو يسخن شويه في الفران. هالشيوات ديالي وجدوا. هاد الدجاج كيفاش جا، درت له الدغنيره ديالو والبسطيلات كيفاش جا. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي لهذا النهار. يلا نخليكم وبصحه فطوركم.